الاخوان، الله يرحم لكم الوالدين، ضروري دير contrat مع داك اللي غيبني ليك او لا توقف على شغلك. قديتي ال plan، قطعتي الرخصه، درتي مع واحد تيبني ليك، بديتي، هذاك اللي تيبني ليك يقدر يخرج عليك، ردي منه البال بزاف. ما تيحترم ليكش ال plan وتيقول لك ماشي مشكل، المهندس راه غيدوز لك هادشي. دابا الاشكال، ساليتي، بنيتي، جيتي باش تاخذ ال certificat de conformité، هي شهادة المطابقه، باش تشدي permis d'habiter، ما غاديش نعطيه لك. علاش؟ حيت مخالفة ال plan. ونقولوا فرضا خديتي هاد شهادة المطابقه، الغد ليه تبغي تحفظي غتلقاي اشكال مع صحاب التحفيظ، ما غيحفظوا لكش، donc ما غدوزيش ال mise à jour، ما غديري حتى شي حاجه. donc اللي باغي يبني ليك قول ليه يحترم لك داكشي اللي في ال plan، ما يبداش يفهمها لك هكا باش انت ما تضيعش. وانت صيفط هذا ال reel هذا لشي واحد اللي باغي يبني باش يحمي راسو، وخلي لي في les commentaires les questions اللي عندك. بلاتي، خليك معايا الا بغيتي تشوف exemple د ال contrat اللي خاصك دير مع هذاك اللي غيبني.